شفتوا هاد لو بون هذا راه انا اللي خلصتو انا اللي خلصتو هذيك لي زامبو ديك لا طاكس راه انا اللي درتو هذا البون تاعي انا الا شفت حد يقعد تما يقول Purchase your tracks today. صباح الخير. هلو ومين نقولوا يوم السبت نقول شنو؟ المرشي فوالا. كان خصني شويه نفكر صحاب لي مين قلت اليوم السبت حنا 17 في السبت صحاب لي غادي نديرو ديك لا مانيفيستاسيون في لوتوروت نبلوكيو و تو ساعه غير المرشي وبغازا داروها نهار السبت وانا كنت باغيه نمشي ضروري نمشي نشد لالا وكاع فوالا كوم بغازا وبغيت نمشي ندير لكم جوله في سيفورا جوله في افروشي جوله بغيت ندير لكم شويه نبدل لكم شويه لي فيديو بحال هكا ندير لكم جولات في هادشي تاع الماكياج داكشي كنعرف كيعجبكم ديكو فوالا كلشي مبلع فوالا كلشي مبلع البنات قلت لكم غادي نمشي غير المارشي صافي هادي هي الجورني تاعي حيت نيم مبلع بالواقع حيت راهم دايرين واحد المظاهره على المازون غنباوه بزاف فسادو فيه عيقوا فيه وراهم دايرين المظاهره وكنخرجوا معمرين وعارفين كيف المظاهره كتكون زوينه صافي غادي نمشيو دابا غير نطلعوا معاكم هاني رجعت لكم البنات. المهم بغيت نهضر على واحد الموضوع البنات بزاف كيتطرح عليا في لي كومونتير هو فين ساكنه واش ساكنه في المغرب وحده تقول لي واش ساكنه في الجزائر وحده كتقول لي الزنقه ديالكم ماشي زويونه كتفكرني زعما بغي خرخاش زعما ماشي شي حاجه وداكشي البنات ديجا واش حنا قلنا ها رحنا في فرنسا سي مانيفيك فرنسا سي با دو تو فرنسا سي لا فيريتي بارابور ا شي شارع تاع المغرب لا فرنسا ماشي زينه وي فوالا هادشي خصو سي قديمه اي تو عاد حنا خصنا نقولوا الحمد لله باسكو رحنا في لو سود في الصيف كاين الشمس توا سي لو تروك سي لو سول تروك بوزيتيف نتاع فرنسا مي سينو طريقان اي تو لكم ما تمشيش في لي غراند فيل في لي جولي بلاص ما غاديش يكون زين سي نورمال جامي قلنا فرنسا لي مانيفيك لي كذا سامبلومون رحنا نسكنوا في فرنسا سي تو وي فوالا هادشي اللي خاصكم تفهموا انا الا جيتو تشوفوا راه الديور نتاع المغرب راكي كتبني على خاطرك بغيتي تعلي بغيتي تهبطي هنا كاين شروط خاص بحال كلشي البنيه يكون كيف وهكا وسورتو حنايا فين ساكنين في هاد الفيلاج الوغ حنا ساكنين في فيلاج البنات ماشي فيل يعني كاين واحد لا ديفيرونس بين فيل و فيلاج هو غير واحد لو بوتي فيلاج لي ما فيش كاع لي ماغازا فيه ماغازا وحده وقديم ولو بروبليم تاع الكوار ما كيعجبهم داك كيعجبهم ان فيت شحال ما شي حاجه تكون قديمه فوالا طون كو سي دون لي نورم كو سا ريسبكت كو كتشد كو يا با دو فيسور كو ما غاديش تهدم يا با دو دانجي كيخليوها بحال ان مونومون هيستوريك فوالا هما ما كيبغيوش يسبغوا ما كيبغيوش كيعجبهم ديك الجماليه نتاع الديور بحال هكاك فهمتوا كيفاش انا ما كيعجبنيش شحال الناس تلاقيت كنقول كيجيو عندي كيقولوا لي فويد راني تلاقيت واحد لابارتمون 3 بياس مانيفيك تو مي كنشوف لابارتمون مي كنقولوا مي كيفاش غادي دير تعيش الداخل مظلم باسكو سي كوم دارنا ان فيت سي كيعجبهم هما داك الستيل لي بوتر ابارونت دوك القدام اي تو مو سي با ترو مون ستيل وحنا بور لانستون راه حنا جالسين في داك الدار غادي عاد ندير لكم داك لا فيديو بصراحه مازال ما درتولكمش قولوا له باش يديروا معايا حيت توجور كيكون عنده شي شغل لا ديك نتاع العيشه في فرنسا اللي كيفاش لو ترافاي المهم غادي نتلاقاو ان شاء الله شي فرصه في هذا الويكاند ندير لكم هاد لا فيديو حيت حنا في فرنسا الا ما كانوش عندك لي زونفون ما كيعاونوكش في الكريه فهمتوا كيفاش دابا انا باش غادي نمشي نكري غير دار فيها جوج بيوت وصاله وكوزينه وتكون زوينه نورمال راه خاصك
700,000 ولا 600,000 موان، وتكون جديده مصايبه معدله، راه ما غاديش تلقيها، راه والله ما تلقاوها، راه 700,000 ورخيصه. يعني واش انا بغيت 1,040,000 ريال، نص مليون و40,000 ريال تمشي لي في الكريه وتبقى لي ديك ميم با النص ميم با. وحنا في المدينه فين فهمتوا حنا كيفاش؟ كنخلصوا واحد تاكس دابيتاسيون، يعني بلي راك ساكن في فرنسا بحال اللي فرنسا راه نتاع بنادم اون فيت. وي سي بيزار الوغ كو الارض سي نتاع الله. وي فوالا، نتوما عاود ما عندكمش في هما المغرب. قالوا نو لا فرونس سي نتاعي، الوغ غادي تخلصوا اون تاكس كوم كوا راكم تسكنوا في الارض نتاعي. دابا لا تاكس اللي شتو؟ سميتها تاكس دابيتاسيون. وي تاكس دابيتاسيون. وفيها التلفازه اللي حنا نشوفوا كنخلصوها، دوك الاذاعات وي فوالا، سي لوديو فيزوال، المهم فيها بزاف تاع الصوالح. يعني كاين وحنا كنخلصوا ابوبخي سي انتر 400 و 500 اورو كمان. هاد الشهر اللي هاد العام اللي نقصوا 30%، وما الشهر اللي العام اللي فات خلصنا قريب 500. نقصوا 30% في لا تاكس، مي زادوها في المازوت. زادوها بزاف. جو بريفيري يخليوها في لا تاكس ويخليونا المازوت اللي كنستعملوه اكثر. بصح ولا تاكس راه مره في العام، بعدا تقولي مره في العام يلا. واش انت متفق مع هاد الاخر اللي راهم دايرين الاخر ان فيت راهم المانيفيستاسيون؟ دايرين اون مانيفيستاسيون بارتو ان فرانس. راني متفق باسكو راني 100% مع الناس اللي تمشي ديري المازوت ب 15 درهم، عاد 15 1.50 صافي تجي غادي تلقى قولي 400 في المغرب الا تجي تشوفي. ديري المازوت ب 400. داك النهار قبل ما نمشيو للمغرب درت 120,000 نتاع البلان. 120,000 تخيلوا 120,000 سي فريمون gros problème. وي كيما قالت وحده في الكومونتير، قالت لك فرنسا كتعطيك الفلوس كتخلصك مزيان، ولكن في راس الشهر كترد لها كلش. فوالا اكزاكتومون. يعني ما تقدش تعيش هنا في فرنسا. كيما قال واحد لو مير دو مارسيل جو كخوا، قال نتوما باسكو كان ان فاس واحد نتاع لو غوفرنمون، قالت له وي مي vous avez pas remarqué le salaire il a augmenté. وي Le salaire il a augmenté de 3 euros. وي مي ديك لي 3 euros اللي زدتوها لنا في الشهر قلعتونا 100 اورو في الشهر تاع قلعتونا المازوت. اكثر باغابوغ على المازوت. سي ان تروك دو فو ان فات. من كيعطيوكم شي حاجه منا كيمشيو يدلعوها لكم من الجهه الاخرى. خاصكم تفهموا هذا الشيء. راني متفق مع الناس اللي راهم يخرجوا، اللي راهم يديروا ديك المانيفيستاسيون. باغ كونتر ما رانيش ان فيت راني متفق وما رانيش متفق باسكو علاش؟ il y a un petit danger. كاين فريمون الناس اللي فريمون يفول مانيفيستي غادي بلوكيو الطريق اي تو، مي غادي يخليو une petite voie pour les ambulances, les hôpitaux et tout. Mais il y aura, je pense, il y aura toujours une petite partie نتاع الناس اللي بغاو غادي يديروا الصداع ولا غادي يشعلوا النار في الوطن. ils vont trouver l'occasion pour faire. ما رانيش متاكد. J'espère qu'il y aura pas des trucs comme ça. J'espère que voilà que je sais pas واحد شارف ترانكيل مسكين يكون في الدار. J'espère قدامي غادي يمشي يدير لوطو نتاعو ما غاديش يجبرها مهرسه ولا. C'est tout ce que j'espère. Par contre, ils auraient dû faire un truc. Moi je pense لو par exemple يقولوا demain, je sais pas comment ça marche mais c'est une idée. يقولوا demain, vous savez quoi, les bras يمشي يسافر ولا comme ça يدير l'autoroute وغادي نحلوا لكم les barrières, vous allez rien payer. ويمشي وبحال les magasins. Non mais par exemple, ou la station de mazout, ils font ça pendant un jour. T'imagines que un jour. يقولوا station essence, vous savez quoi, je vous ouvre la pompe, ديروا المازوت. وي لو كان يديروا هكاك عاود ما غاديش حنا نحتارموا، راه غادي ينوض الهماج. ولا ils font un truc, ولا ils font vous avez droit à 20 euros chaque personne. Au moins ils bloquent 20 euros, tu vois. Voilà. Un truc comme ça, Doula, elle gagne pas les sous qui vont partir. Et là on va réussir un truc. Parce que là, si غادي الناس يبلوكيو الطريقان et tout, غير باش يغوتوا داكشي في التالي يمشي لهم كلشي داكشي غير باطل، سا سيغ ريان. J'espère que غادي نفعل شي حاجه كمان، tu vois. Ouais, باش جيسبر صاي ما نطولوش عليكم بلا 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 بلا. المهم انا غير شرحت لكم ديك القضيه نتاع الفيلاج هو داير هكاك، الناس كيبغيو داكشي كالم، وداك الفيلاج كيسكنوا فيه الشوارع. بدلنا الفيلاج صوري منكم صح. غادي نصوركم باش تشوفوا واحد الفيلاج. هذا فيلاج كبير، سي فيلاج اخر وكبير، غادي تشوفوا راه كيف سي باغي. شفتوا البنات كيبغيو هاد الستيل، كيبغيو شوفوا الحيطان، شفتوا حيطان مسخين ما كيسبغوش، وداك الحجر القديم وشي مرات تشوفي حتى مهرس باغ اكزومبل هنا، مي هما داك التهراس غادي يخليوه باسكو راه عاد فيه داك الحجر القديم.
من غادي يصبغوه ولا يديروه غادي يدركوا داك الحجر القديم وهما هذاك الشيء ما بغاوهش فوالا بغاو يخليو تو قديم. بغاو يخليو داكشي نتاع فرنسا للتوش. وهذا راه بلاش كبير عليه وهكا ونانيو بطاطي. Après bien sûr ça fait comme عاودي بلاصه مزيه. bien sûr ça fait comme Fès ولا comme ça Oui, tu vois voilà. ça fait لو شارم تاع المدينه كاين ماشي- واحد البلاصه اللي بغيت. ماشي كاين فاس القديم وفاس الجديد tu vois ce que je veux فوالا dire. سي سا. شنو كنت تقول؟ المهم اسمو كنا نقولوا بلي زعما بحال ها المدينه غادي تجبروا واحد الجهه قديمه وواحد الجهه جديده ان بو كوم فاس باغ اكزومبل. وي كاين فوالا فاس القديمه وفاس الجديد. جديده. ابري هنا الا تمشي في ديك الجهه الاخرى غادي تجبروا داك البني الجديد و Ouais. باسكو سي نورمال اون مي عاود داك 2018 البني اللي غادي يديروه اليوم غادي يكون نتاع 2018. وي فوالا مي عاود داك البني باش تلقاه رخيص والله ما تلقاه. اه وي نورمال حتى القديم ما ترخاش. وي هذا هو المشكل تاع فرنسا راك وكيعطيوكم الاخر يخلصوكم مزيان زعما وداك الشيء مي كيديو لكم كيعرفوا كيفاش غادي يطردوا لهم كاع دوك الفلوس يعطيك 5 اورو يدير لك 4 اورو. صافي هذه هي. المهم وجد واحد القضيه ولكن غادي نشرحها لكم مزيان. انا ملي كيكون عندك لي زونفو داكشي كيعاونوك على الكريه. مثلا باغ اكزومبل كتكون كاري ب 500 باغ اكزومبل 500 تقد تخلص من جيبك غير 200 و 300 اورو يعني كيخلصوها الكليطه. وحنا ما عندناش لي زونفو ما كيعاونوناش. هذا هو الغلط في فرنسا. صافي دو كوبل زعما ما عندهمش لي زونفو ما كيعاونوهمش. مي عاود راهم فاهمين راهم عارفين سمروهم يديروا ها واحد جيلي جون راهم عارفين سمروهم يديروا باغ اكزومبل ديك 300 ولا كيعاونوك ولا ديك 200 ولا با لو بري الا تشوفي لو بري نتاع لي كوش لو بري تاع النيدو اي تو. وي فوالا عاوتاني سي بور سا كيعاونوهم باسكو سي با دوني. ايوا المهم غادي نقلب لكم كاميرا تفرجوا شويه على من نص السويقه ان شاء الله. شوس هاي شتو هاد لو بون هذا راه انا اللي خلصتو انا اللي خلصتو هذيك لي زامبو ديك لا تاكس راه انا اللي درتو هذا البون تاعي انا. الا شي واحد يقعد تما قولي له وين كثرت التشين ولا لا؟ زوين فيه الفيتامين. الفيتامين ماشي بزاف هذا. انا نتفق معاك سي بون. نزيد هذه نتاعك. شوفوا البطاطا الحلوه ها هي هذه دايره 150. زروديه ب 30 سنتيم. دنجال 30 سنتيم. دور فيهم تلقاهم فهمتي. سي توس دايرين كوم سا. كنا ما كاينين كثر. فوالا كاين هادو زينين شويه. شويه من الخضر اون فاغي لي غو لي بليزير. صافي البنات سوقنا وحنا راجعين وفوات قتلني بالضحك. واحد جوج رجال مساكين كانوا كيهضروا كانوا يقولوا فوال نقول لهم كانوا يهضروا على الجيلي جون. واحد كان يقول واش راك تشوفوا شنو كاين تاع جيلي جون. جيلي جون قال لك الا كديري جيلي جون في الباربريز بروسي. قال لك الا ديري جيلي جون في الباربريز بروسي واش من بروسي غير كذوب. واحد جوج رجال كبار مساكين كانوا كيهضروا. انا كنت نقول لك ما كنت تشري لافوكا ولا ما عرفتش نقول لك جيلي جون. المهم دابا ملي جينا لانترمارشي غادي ندير فرماج ما بقاليش الفرماج وندير حتى واحد الخبزه باش نتغدى. يبان لي كاين غير الجيلي جونات هنا في الباربريز. غير الجيلي جونات زعما باش يديروا كل رحني اوني افيك فو. Je suis avec les gilets jaunes, mais de loin. Ne me touchez pas. انا فوتور. يلا البنات نتلاقى معكم ان شاء الله. Gilets jaunes.
واه بنات صاي دابا خرجنا من انترمارشي. شنو خدينا فين؟ الشتا. دير قلمونه بعدا انت عندك قلمونه. عندي خدمه نسيت. شوفوا البنات لبسنا دوك التركويات نتاع كيابي. كيف هي اللي بغات دير كيفي ماشي انا. هي السبب. ياك حو. علاش حكيت نمشي هربتي؟ انا اللي غادي نصوب كان الشتا. علاش شفتي؟ ولا البنات حنا يلا دابا وصلنا. غادي نوريكم شنو شرينا كيما العاده وصافي. هكا باش ندير غدايا خديت هاد لاكريم. هاد لاكريم تاع اللي كدير شونتيي خديت هكا الا كان ندير شي كاطو ولا شي حاجه. خديت هاد لاكريم ليجير. خديت البنات هاد لاكريم ليجير خديتهم البنات هادو من انترمارشي. خديت الفرomاج هداك النهار شفتو ما كانش بقالي. ايوا شوفوا يا البنات شوفوا هاد البواغ هو شويه مسكين. يا يدنا مع حتى انا في اللوطو زاد دار شويه. المهم انا غادي المهم شفتوا هاد البواغ هو قالنا راه شويه مضروب وداكشي وقالنا مسكين مين كنديو عليه كل السوق عقل علينا. قالنا ديو كاع هادشي راه هنا شي 2 كيلو. قالنا ديوه باطل يزيدوه هكا الى كله زعما راه زوين ولكن زعما خصو يتكل فيت في داكشي. غادي ندي حتى العكوسي شويه نديرو به عصير ولا نديرو بهم طاط ولا شي حاجه غادي يجيو زوينين. ديت واحد 2 بطاطا حلوات. درنا الكليمونتين كما كتشوفوا كليمونتين. ديت الطوماط ديت لي طوماط البنات. خديت باش ندير واحد الطويجين البنات يكون بنين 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 بالبسباس وما ادراك من البسباس. غادي يجي البسباس مع اللحم. يا سلام يا سلام يا سلام غادي يجي زوين. المهم ديت ثلاثه البسباسات. الله على ريحه فيها البنات. الله على ريحه البسباس. خديت الحرور كما العاده كما ديما. صراحه كنت بغيت ندير الدنجال مي الدنجال كان عنده واحد ومضروب وداكشي. خديت غير الحرور هكا. حديت هاد الحرورات هكا صغيورين. سي ميو حيت كندير دوك الكبار وما كنكملهمش في الضفطه وكنخليهم مصوصه هنا. ديت شويه كيوي. ديت شويه نتاع الكيوي يعني واحد الكيلو هنايا نتاع الكيوي. وخديت عاود شويه نتاع لافوكا. غادي نخلي هاد 2 ليا وغادي ندي هادو لعكوستي حيت عزيزه عليها كتاكلها. صافي هادشي اللي خدينا يا البنات. ولا البنات كما شفتوا هادو هما المشتريات نتاعنا اللي شرينا. الخضره وداكشي فريمون كيبقى بلي حتى 2 سيمانات. الحمد لله يعني ملي عرفت هاد العربي اللي كان فيه نشري عليه الحمد لله تفكيت من الخضره. تفكيت فريمون كتحصلي. راه ملي كنت كنشري غير من المغازان فريمون راه ماشي ساهل. القضيه كتنقى غاليه بزاف ولكن الحمد لله ما كنتش عارفه هاد المارشي كاين وداكشي. كنت نشري غير من المغازان وكتلقى من القضيه غاليه. على داكشي كنصحكم البنات تمشيو لي مارشي. انا راه كنت كنشوف لي مارشي وكنقول خلاص سمو ندير تما وهكا تما غادي تكون الخضره غاليه اللهم نمشي نجيبها من المغازان. مي كنت دايره واحد الفكره اللي هي غلطه. فريمون المارشيات زويونين وصافي. هادشي اللي خديت وخديت شويه الحوت. غادي غير واحد شويه هكا باش نتغداو. غادي نديرو نتغداو به وابخي غادي نمشي عند عكوستي. المهم الا كان شي حاجه ما تصور غادي نصوركم عند عكوستي. سينو غادي نخلي لكم دابا الفيديو نتاع فوندون شوكولا كنت درتو والبارح ولا البارح. المهم صورتو لكم غادي نخلي لكم مور هاد لا فيديو. سي بوغ سا نقول لكم تبقاو على خير. نبغيكم خير ربي خير ربي خير ربي تهلاو في راسكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلامه. وندير واحد ديديكاس لخديجه من 7. هذه ديديكاس ليها الحبيبه ديالي اللي راها
كتقول لك اجي عندي اجي عندي اجي عندي. مسكينه ترحب بك الجنه حبيبه ديالي، الله لا يخطيك والله يخلي لك راجلك ان شاء الله يا ربي. نقول لكم على هاد الحضره الزوينه، نقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. سلامه. دابا غادي نديرو واحد الكاطو فوندون وشوكولا. عارفه ماشي صحاب الريجيم، عارفه كنقول لكم الريجيم وكذا وطاتشي وبطاطشي المهم مره معليش ماشي مشكل. قولي انت راه ديما ماشي مره. المهم البنات عندي هنايا 100 غرام تاع الزبده، عندي هنا حتى هي شي 100 غرام تاع الشوكولا، ولكن البنات نورمالمون خص تكون شوكولا نوار ماشي شوكولا ولي، مي انا ما عنديش، عندي غير هذه صراحه. المهم غادي نستعمل هذه. عندي هنايا 80 غرام تاع سكر كلاصي، نورمالمون خص يكون 100 غرام مي انا نقصت درت غير 80. عندي هنايا 50 غرام تاع لافارين، وانا كنبغي ندير فيها نوتيلا، نزيد فيه واحد اللوغون تاع نوتيلا كيجي بنين. فوالا هادو. وعندي ليمون، ها هما هادو ليمون زعما اللي بغيتو نتوما ديروه فيهم ديروا فيهم. انا غادي ندير في هاد ليكور بحال هكا. يلا كنت درت فيهم البارح البنات، كنت درت فيهم درتو البارح وفريمون عجبنا. قلت ما غاديش نبارطاجي معكم حتى نديرو ويصدق لي، عاد نديرو معكم. انا داكشي من صدق لي البارح عاودتو اليوم. دابا غادي ناخذ البنات هاد الزبده، غادي نقطعوا فيها الشوكولا وغادي نديرهم يذوبوا في الميكرووند. فوالا البنات كيفاش رجعت بحال هكا. غنخليها هنايا. وديما كنسى ما نقول لكم شي حاجه. 3 تاع البيضات غنديرهم هنايا. بسم الله الله اكبر. اوبس بسم الله الله اكبر. البارحه البنات درت سنيده ماشي الاخر ماشي مغربله وعذباتني، ما قلت باش فكيتها. داكشي كيقول لك الديب ما تفوتش عليه 2 مرات، تفوت عليه غير مره. عذباتني البارح واليوم فكرت انني ندير الغربال. غادي نبدل البنات نزيد هاد الشيء ونخلط. البنات بحال هكا. وانا صراحه ما كاينين ما شفتش بلي كيزيدوها، مي انا بغيت نزيد هاد النكهه نتاع نوتيلا. زدت واحد المغرفه كبيره نتاع نوتيلا. ونزيد هذا، نزيد هاد 50 غرام نتاع الدقيق. فوالا البنات من بعد ما درت كاع المقادير كيجي بحال هكا. غادي تشعلوا الفران البنات يسخن 10 دقائق قبل، عاد ديروه يطيب 15 دقيقه وصافي وطفيولو. عاد اللي بغاه يكون سايح بزاف وداكشي يخليه غير 11 دقيقه. انا غادي في الفران ديالي البارح من درت خلى 11 دقيقه جاني مازال ما كانش زعما شاد راسو مزيان. اول حاجه البنات غادي ندهن الليمون مزيان، ندهنهم بالزبده باش هكا ما يلصقوليش. واخا راه نتاع السيليكون زعما فيسا كيتقلعوا صراحه، مي اون سي جامي. نديرو لهم شويه زبيده. ولا البنات بحال هكا. غادي نجي نخوي ندير نص
البنات غادي ندير فيهم شوكولا، ندير سوربريز لفوادي يلقى في وسطهم شوكولا بحال يا ربحه يذبحه. تقدروا ديروا لي سوغيس في وسطهم، تقدروا ديروا اللي بغيتو. وغادي نكمل بنفس الطريقه لهادشي اللي بقى لي، هاد القلوبه وهاد النجيمات هادو صافي. نتلاقاو من يطيب ان شاء الله. فوالا البنات، ها هو دا الفوندون شوكولا ديالنا. وهنايا درت معاه عصير بلي فخوي غوج مع الليم وجوج مغارف سنيده. فوالا فوالا. فوالا شتا البنات كيفاش كيجي داك القلب ديالو. كي جا ديليسيو. البنات هادو حيت ليمول صغارين في الساع طابو. الاخرين راهم عاد كيطيبوا، خليتهم يزيدوا شويه باش يشدوا راسهم. فوالا فوالا، بالصحه والراحه. فوالا البنات، شوفوا هذاك القليب الكبير كيف جا. غادي فواد يحلوا لنا، حل نشوفوا فواد. في فريرة غوشي لداخل. ايه ما قصيتوش مزيان. عاود قصة. واو شوفوا لنا نوازيت راه. ترى انا لوزيت. المهم البنات جربوه وديروا فيه الا عندكم الامكانيه نتاع لي فخوي غوج. فؤاد من داق عجبلو بزاف، طلق فيه واحد اللوغون تاع الحموضه مع الحلاوه جا بنين. المهم بصحه والراحه. عليكم بسلامه.